بسم الله الرحمن الرحيم. إذا دعتك قدرتك على ظلم الناس فاذكر قدرة الله عليك. أبولي سكية أبولي تيتية غافة سيامتي دندتين أتقبدو قوان أتقبدو جبمان أتقبدو علمان الربا قبيني أتقبدو غافة سكاكافتي على ظلم الناس نما ميدو إرتقاف سككافت فاذكر قدرة الله عليك دندت ربي عالم إسا فوق العرش سن وفي الرتيادد إسا سنتو يقوان إسا قوة كان كجالة كنا في قوة ربي عالم وفي الريادد يادتين ساتي يادت سنتو يو نما ميدو الراس قبابسا إن بطش ربك لشديد قبر ربي كيتي قاف سكبه qabaan isaa akkaan jajjabaata ni ulfaata qabaan isaa kanaafi qaba rabbi alamaa ofirra yaadatuun barbaachisa. Nama zollomuun nama miidhuun arrabaan nama miidhuun ijaan nama miidhuun gurraan nama miidhuun qaama rabbiin nurra kaashe kana guutuudhaan zulmii ilma namaa irratti bobba'uun maasii guddaadha. Allahu subhanahu wa ta'ala yaquul fil hadiisi al-qudusii yaa ibaadii yaa gabroottan tiyya inni حرمت الظلم على نفسي أني لبوتي إرتي ميتا حرام قد إجرا يا قبروتتي وجعلته بينكم محرما جدوك سنتس والميتا حرام قد إجرا جد رب سبحانه وتعالى يامسا رحمة تلالبي يا عبادي يا قبروتنتي أني لبوتي إرتي ميتا حرام قد جدوك سنتس حرام قد إجرا أبوليسا كي أبوليتيتي يا نما ميدو الرتي ربي سواباسي جبابات دخلان سنة منباس. الظلم ظلمات يوم القيامة ظلمين وميدو والميدون دكنا نمتاتي قيا قيامة